مركز الملك سلمان يستعد لإطلاق الطائرة الثامنة من الرياض، والتي ستنطلق بعد قليل حاملة على متنها 30 طنا من المساعدات، التي ما إن تصل إلى مطار رفيق الحريري حتى يتم توزيعها بتنسيق كامل من قبل مسؤولي مركز الملك سلمان الذين يرافقون أيضا هذه الرحلة، واعتادوا بأن يكون العمل على وتيرة متسارعة ما بين فرق المركز هنا في الرياض وفريقه المتواجد هنالك في لبنان للعمل على وجه السرعة لضمان سرعة إيصال وتوزيع هذه المساعدات بأكبر شكل ممكن. إبراهيم، شكرا لك عبد المحسن الحربي، كنت معنا مباشرة من مطار الملك خالد الدولي.